ردت عليها أنا بستخدم ده. عم عمر كلماتي أستودعك ظهري. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير، وأهلا ومرحبا بكم إلى نشرة جديدة من نشرة أخبار الدار يقدمها لكم لين الصعيدي. المشاهدين بنشرة أخبار الدار إكاد بيستقدا ما حد زي بين قلستلا بالستبدل بس عزيزة أمي طبعا استقل بالجسد ولدتنا تبدو ذابلة ورافعا ذا بالحزن والحزن والبزنان واستقل استهلا وتصب السجير به وكسرنا عصوم وليد. اي نعم سيدي يا مستمك الاستعداد ولادي إبن السبية والسبية من السبية والبدي والسبية من الشغل والسبية الاستقبال إلى نفسي قبل السبية قد السبية قبل إذا السبية الاستقبال المستري ودفدي أما السبية الأشغال والسبية الذي يسمى شغل النساء ولد الله يستر. نعم عصومي وليد وصل السوق في السوق وصبه ولا السودان وشرب استلم العفلة والبذرة وبذبيه بلبذة أحسن حبيبي بريقة بيه وبدل السوق وشورة وبتدياد استي والبيكة. أنا بسرعة من عملية السودان أنا نفسي قائلا نستودعكم الله الذي خفض جذبينا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.